السلام عليكم. اليوم غادي نحضروا هاد الجينواز اللي كتجي خفيفة وكتجي طالعه غير بثلاثة ديال البيضات، قريصه ديال الملحة، sachet ديال ال vanille. كنخلطهم مزيان بالخلاط الكهربائي حتى كيتضاعف الحجم ديال البيض، وغادي نضيف كاس ديال سكر glacé. نفس الكاس اللي عبرت به سكر glacé هو اللي غادي نعبر به الدقيق. كنخلط مزيان حتى كيولي لنا هكايا الخليط كريمي بهذا الشكل. غادي نضيف جوج معالق كبار ديال الزيت وجوج معالق كبار ديال الماء، سواء الماء، الحليب، القهوة الا كنتو غديروها بالشوكولاط اللي بغيتو. وهنايا كنخلط واحد شوية ومن بعد غادي نولي نديرو الدقيق. بالنسبة للدقيق كما قلت لكم كاس ديال الدقيق مع sachet ديال ال vanille، نفس الكاس اللي عبرنا به السكر، وكندير شوية بشوية وانا كنخلط الخليط من التحت للفوق بهذه الطريقة كما واضح في الفيديو، غير بشوية. راه الا خلطنا غير واحد شوية هكايا بسرعة صافي الخليط كيهبط ديال البيض وكتضيع لينا الجينواز. غير بشوية نعطيوها الخاطر. وفي هذا الاثناء خص الفران ضروري يكون مشعول ويكون سخون مزيان. ملي كنديروها في ال moule وكندخلوها للفران كنطفيو من يعني النار، كنقصوا منها وكنطفيو الفوق، كنخليو غير العافية غير من التحت كتكون قليله ونخليوها طيب على خاطرها، وكتجي بهذا الشكل هذا. صراحة تتجي زوينة بزاف، الا جربتوها ما غاديش تندموا عليها. ونتلاقاو في تتمة الفيديو.